وعلى آله وصحبه الكرام. أما بعد، أحبتي الكرام، في هذه الحفلة الميمونة أود أن أقدم أمامكم بعض التوجيهات حول موضوع ويهم الوالدين والأساتذة، وهو تربية الأولاد. أيها المستمعون الكرام، تربية الأولاد والذرية وإصلاحهم أمر قام به الأنبياء قبل وجود الذرية وبعد وجودها. فقد بين لنا ربنا تبارك وتعالى دعاء زكريا عليه السلام في القرآن، حيث قال: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وكذلك نلاحظ اهتمام يعقوب عليه السلام بتربية أولاده وإصلاح عقيدتهم، حيث قال: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. وهذا يعني أن الأنبياء كانوا يهتمون بتربية الأولاد وإصلاح عقائدهم وأعمالهم في حياتهم، بل حتى قبل موتهم. أيها المستمعون الكرام، كل ولد عندما يولد فيكون مثل صفحة البيضاء، فيقبل كل شيء ويسلم حسب تربية الوالدين. كما ورد في الحديث: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه أو يهودانه أو يمسرانه أو يمجسانه أو ينصرانه. ومعنى الحديث أن الصبي يكون على فطرة الإسلام حتى يتغير بتربية الآباء المنحرفة. أيها المستمعون الكرام، نحن نفهم من هذا الحديث أن تربية الأولاد على الوجه اللازم لأجل نفعهم في الدنيا والآخرة. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. نأخذ من هذا الحديث مكانة أهمية كبيرة لهذه القضية. أحبتي الكرام، التربية ليست بمقصورة على تربية الجسم والاهتمام به من إصابة الأمراض والأسقام، بل يجب على الآباء أن يلاحظوا الجانب الأخلاقي والروحاني والتربوي أكثر من الجانب البدني، لأن الخلل في الجسم أو الإصابة أي مرض على خيانة الأخروي الدائمة التي لا ولي للإنسان فيها سواء أعماله. نسأل الله أن يرزقنا اهتمام تربية الأولاد وإصلاحهم. آمين بجاه النبي. ما شاء الله. تشريف لي